سلام الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. نتوما شوفوا الروينه اللي بقى عندي، غنكملها معاكم. ايوا هنا بحال سلسلة متتاليه. شوفوا الصالون هذا هو اللي سويت هذاك النهار، ولكن شوفوا كيفاش كتصبح الدنيا، كتصبح حالتها. كنفك كنكون مخلوعه، ولكن بشوية بشويه، غير الموت اللي كتجي دقه واحده، شوية بشويه. هادشي راه هو النتيجة ديال التراكمات ديال اللي بنادم اللي ما كيبقاش زعما كينظم. هذا هو عدم التنظيم. ايوا اختي، راه ماشي لخاطرنا، راه ماشي لخاطرنا الانسان. راه البنات يا اختي هنا شوف لقيت هاد البلاستيكه فيها كاوكاو، شوفوا فيها كاوكاو محمر يا البنات. ما عقلتش امتى جبتو، امتى حمرتو، وكيفاش تحط هنا، وكيفاش نسيتو. الزهايمر صافي جاني يا البنات، ولا فيا الزهايمر والله العظيم. المهم نتوما البيت تاع الدنيا مضيقه وعامره، واخا تكون كبيرة وكنتو معمرين الدنيا كتسوسو بحال ما هكا. المهم انا غنبدا معكم بالطريقة ديال الناس اللي عندهم الضيق. غنبداو بالحاجة بالحاجه. غنبدا بهاد السداري اللي en face مع الباب. هانتوما خليت الاخرين الحوايج حيت ما غنخرجهمش، حيت البنات الا خرجتهم اصلا عندي برا عامر واجا نبقى داخله خارجه داخله خارجه، اللهم ندير بال coin بال coin وتنسالي. المهم بديت بهذا الاول، شطبت الارض، شطبت العود، وهانتوما درتوه تمايا ولمطتو وقاديتهم هكا وحطيتهم على الحيط، وخليت واحد l'espace فين نكاحز السدادر الاخرين. البنات هانتوما هنايا درت السداري الثاني وبقى ليا الثالث، عاوتاني غنحول هادشي للسداري الاخر. هانتوما الدراري جاو مع 12 ولقاوني انا باقا، وهو عجبهم الحال، عجبتهم ديك الروينه، بقاو كيلعبوا ليا فوق منا عاوتاني. المهم كملت هاد جوج سدادر وبقى ليا قلت لكم السداري الثالث. كنبقى نحول من هنا لهنايا حيت ما غاديش نقدر نخرجهم وغادي غير نزيد عليا حتى التعب ديال بقيت نخرج وندخل. هاد شوف صدق ليا زوينة البنات، كنصبن خلاوها كنصبن ونرد والله. هادو طلامط هادو هما اللي بقيت كنستعمل البنات، هادوك اللي حيدت. اما دوك ديال الصالون كنت خزنتهم مع الدراري كيتكرفسوا ليا على هذاك الثوب مع بحال بيض، تكرفسوا ليا عليه. ايوا البنات غتقولوا لي هاد الفراش راه déjà كان عندي، اييه كان عندي في الدار واو ملي جيت هنايا، ولكن البنات راه كديرها في الصالون، كديرها في الصالون. هذه الطريقة البنات باش تسهل، كديرها في الصالون وكديرها 4 سدادر، يعني بحال توحشتو انا اللي نديرو في داك البيت الاخر. ملي قلت لكم جاو الدراري مع الغدا، انا ما دايرة حتى شي حاجة، ما عجنت ما درت حتى شي حاجة، كتجيني الافكار هكا spontanément كتجيني، عاد كنفكر اش غندير حتى لاخر لحظة، كذبش عليكم. المهم عندي واحد الخليع، الله يخلف على الناس اللي عطاوه ليا، كان الله يطول عمرهم والله يحفظهم. هذاك الخليع كديرها في فريكو مخليه حتى انا غير اللحظات الحرجة، ملي نكون مزيره ولا ملي يكون عندي شي حاجة كنجبدو ونخلطو مع البيض، وديك الساعة نديباني به. هنايا بغيت نديرو في المقله، الساعة يا البنات مع مثلج غيدير لي اولا تعجعيجه، ثانيا شو ما بغاش يذوب، غنهزو نديرو في ال micro-ondes حسن. عييت والله عييت، يلاه جلست غير دابا، وملي جلست كنمونطي في الفيديو البنات. ايوا ما غادي يجيكم نتوما هادشي ساهل، ولكن اللي عنده القناة اللي كيدير الفيديوهات راه كيعرف ان هادشي راه صعيب وماشي ساهل، وخصوصا الا ما كاينش تفاعل. واخا ماشي مشكل، دابا هانتوما حيدتو ما غاديش يذوب ليا بالزربه، وانا زربانه، من الاحسن ندخلو ال micro-ondes باش في البلاصة دغيا دغيا غيذوب ليا يا البنات. المهم بلا طاحت عليا هاد الفكرة ما عرفت كيفاش. ايوا هنا غندخلو، كيخدمش بيه بزاف غير بحال هكا في اللحظات الحرجة حتى هو. عرفتي فرحت ملي بعض المرات الزهايمر والله العظيم الا فيا الزهايمر، راه بعض المرات هانتوما راه ها ال micro-ondes كاين نمشي للمقله، فهمتوا؟ داك او انا راه كاوكاو راه ملي شفتو راه بحال شتيتوني وصرفقتوني، ملي شفت داك كاوكاو ما خشيت تمايا ورا داك ورا واحد الزربيه، عرفتي راه تصدمت، ماشي تصدمت فرحت حيت لقيتو، وتصدمت حيت اني ما عقلتش كيفاش تنسيتو، ما عقلتش. ومحمره هي البنات، وما بقيتش عارفه حتى علاش جايباه وعلاش محمرة. ايوا. ايوا انا درتو يسخن. الوقيته اللي كان كيسخن فيه طيبت اتاي، راه بالزربه، راه تيجيو الدراري من المدرسة ما تيعقلوش عليك، عرفتي كيبقى يقول لك فيا الجوع فيا الجوع فيا، كيحشموك. كنولي نقول لهم سكتوا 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 سكتوا. هنايا نتوما عمرت اتاي بالزربه، مرة كان في حال بارد، مرة كنديروا الشيبة، مرة كنديروا النعناع. انا بعض المرات ملي كان مرة الغدا كندير البريريت الصغيور نديرو اتاي باتاي، تيجي واعر البنات. ولكن اتاي اللي تيعجبني انا هو اتاي ديال داك اتاي السبع، الصراحة هذاك زوين شعره، ولا اي اتاي شعره، اي اتاي شعره كيجي زوين. كيعجبني اتاي باتاي، كندير فيه شوية السكر الصراحة، ماشي ما كنديروش مسوس. ايوا كل واحد وشنو كيبغي. عمرنا اتاي. ايوا دابا كنهضر معاكم وكنتفكر الزهايمر اللي ولا فيا، كنتعجب عاوتاني البنات. واحد القصة وقعت ليا تاني، كانوا عندي شي حوايج تاع ولادي كانوا كبار، وكنت خزنتهم في واحد la valise وخبيتهم، عرفتو بقيت خازناهم ونسيتهم. ونهار اللي لقيتهم، حل نهار حليت الباليزه وانا نلقى الحوايج، لقيتهم صغار على ولادي وما استفدتش منهم. عرفتي راه الزهايمر الصراحة راه راسنا ولا عامر البنات، عامر بزاف. شحال من حاجة اللي لايقة واللي ما لايقة، ولا عامر بكل شيء. عرفتي راه مرضنا ولا الزهايمر غادي يولي. انا بعدا ولا فيا الزهايمر من دابا، الزهايمر غيولي من 40 عام، هادشي اللي ولا يبان ليا وحاش واقيلا غادي. لا اله الا الله محمد رسول الله. هانتوما راه واقفين عليا شي بحال العسكر، هانتوما والو واقفين عليا. وباقا الروينه هنا، راه باقا زعما فرشت البيت هنا، يلاه كملتو، ولكن درت الطلامط وشطبت تحت منهم ومسحتهم وقاديتهم، ولكن باقي عندي تمايا شي حوايج. قلت انا نغطي الدراري يتغداو ومنها نستراح انا، ومن بعد في عاوتاني نوض. في الايامات العادية ما كنتش كنشقى في الصباح، وفي العشية صافي كنمرض، صافي باش كنمرض. واصلا انايا عندي كيضرني ظهري، وما نقولش لكم واخا تشوفوني هكا واقفة وداك الشيء راه عاد ملي كيكون سخون، ولكن ملي كنجلس ولا ملي كنبريك بحال ما كان ما تقدرش نوض. دارني الله ينجيكم، الله ينجيكم، دارني حتى انا الظهر. هاد الزمان راه ولا ضروري اي واحد سواء صغير ولا كبير ولا كما كان عنده شي حاجة شي عله، الله يستر الله يحفظنا والله ينجيكم، مش كيت عليكم. المهم ولادي واحد فيهم ما بغاش، قال لك هاد الشيء ما تيبغيش، ما بغاش هاد الخليع داكشي، جبت الكاشير باش يديبانيو به. ساعة كلاو كلشي اللي كلات الخليع كلات الكاشير، عزيز عليهم بزاف. عارفه مضر مضر مضر، ولكن مرة مرة ضروري كتبع الكذاب. الصراحة ماشي غير هو اللي مضر، كلشي ولا مضر. كنتفرج هاد الايامات بعض المرات كيطلعوا ليا واحد والله ما عقلت لي على سميتو، يقول لك هاد الحليب صحي، هاد الحليب ماشي صحي، هذا دانون فيه دانون، هذا دانون ماشي دانون، هادي زبدة، هادي ماشي زبدة. ملي وليت كنتفرج فيه قلت وا صافي، فرماج ماشي فرماج، دانون ماشي دانون، جبان ماشي جبان، فهمتوا؟ حنا كنمشيو عا الكاشير، نقول كاشير ولا نمشيو لشي حاجة اللي باينة، اما شي الاخر بحال الحليب راه كنا كنمشيو ليه بعينينا مغمضين، زعما راه كنديرو حنايا في الفيتامينات وكنديرو زعما في الكالسيوم. الساعة هو قال لك راه ما حليب ما والو. يعني بعض الماركات، ما كنهضروش en général، شي ماركة الماركة الرخيصة راه كيقول لك راه ما فيهاش الحليب. اي والله يستر وصافي. هاد البيض حتى هو شي يقول لك مزيان، شي يقول لك خاصك البيض البلدي. البيض البلدي فينا حتى البيض العادي ولا الانسان واحل فيه؟ البيض البلدي. هاي واش غنقول لكم، انا قلبتهم بحال ما هكايا. كدير البيض على حسب افراد الاسرة ديالك باش كل واحد ياخذ البيضة ديالته. عاوتاني البنات البارح ما عجنتش على قبل هاد الروينه، واليوم عاوتاني ما عجنتش. ها انتم راه واخا عندي الدقيق شفتوا. وفي العشية دابا حيت انا وليت كنشقى في الصباح وفي العشية، ملي كنصور معكم وليت كنشقى في الصباح وفي العشية. علاش قلت لكم دابا هاد القناة، دابا هاد الشيء اللي كندير معكم راه حتى انايا انا محتاجاه فعلا فعلا. قلت لكم كل ما كنتش كنصور باش نوض نصور كنقول صافي خلي حتى الغدا، غدا عاوتاني تتلاها مع الماكلة والغدا، وبقات هكاك بقات جاره السينتا. الخاميه باقا ما حيدتهاش باش غتصبن، باقا ما حيدتش الخاميه. ايوا صافي من بعد نحيدها بشوية البنت بشويه. هانتوما هادوك تا داك ال coin تا مسحتو من التحت وباقي ليا داك الفوق، من بعد نحيدهم. المهم دابا حنا درنا غير خلاوها الهيكله، من بعد نديرو ال finition، من بعد نديرو ال finition. ايوا دابا جات العشية الاخوات، اشنو كنت غندير؟ ما كنت غندير حتى شي حاجة. عاوتاني جاو الدراري درت لهم اتاي مع املو تقاده، شي املو اللي صايبت معكم داك النهار، صافي la fin ديالو هو اليوم راه تقاده. باش تعرفوني درت معكم داك النهار املو، وشتو كاوكاو عندي بالكثرة، وراه شكون اللي شافو؟ واحد ما شافو. كل ما سست داك البيت ما غاديش نشوف، جاب الله ما تيخسرش مع مقرملاه مع محمر. المهم هانتوما عاوتاني باش تعرفوا الزهايمر يا البنات اللي ولا فيا. هانتوما دابا انا غندير اللوبيا، قلت ما كاين والو انا غندير اللوبيا، يا قلت لكم اللوبيا. هانتوما انا غادي ندير عاوتاني البصاره حيت هي اللي عندي موجودة. علاش قلت لهم اللوبيا؟ حيت ملي جبت هادو بانت ليا اللوبيا، داك نص كيلو اللي كان بقى ليا. عرفتوا يا البنات وانايا دابا كندير في اللوبيا البصاره، وهي دير ليا في راسي طرن بان راه البصاره باقا عندي كاسرونه قد شناهي وزلافه، زلافه ديال البصاره. اش قلت عاوتاني؟ قلت ها نتوما شوفوا الله يستر، الانسان ما يبقاش يتقلق على الانسان، واحد يتقلق على اخر، الله اللي عالم بكل واحد، الله اللي عالم عليه. واخا تشوفوا بنادم كيضحك ولا كيهضر ولا ناشط ولا، راه الله راه كاين اللي مسكين كيضحك غير كيضحك، ما فهمتوا، هو العالم الله اللي في قلبه، ولكن هو راه كيضحك. عمر الانسان المظاهر راه كتكون خداعة فعلا بصح نيت. المهم دابا واخا تفكرت ان كده بصاره، قلت صافي دابا ملي بديت كنصور وبديت درت الكوكوط غنخلي هذه نطيبها ونخليها، والاخرى غادي نشرب منها انايا واحد الزلافه، غنشرب منها انايا دابا هي الاولى، وغادي نشارك معكم كيفاش كندير البصاره. شوفوا البنات دابا هانتوما الوقت اللي كنمونطي معكم دابا هذا الفيديو، حليت على الكوكوط لقيتها هاد الماء اللي درت دابا تقدر تقول لي بزاف، عرفتي راه صافي ملي حلت الكوكوط كانت غتحرق حيت الماء قليل تبارك الله. هاد الفيله وهاد الجلبانه راه ما نعاودش لكم، راه كتولي كالزبده. داكشي علاش قطعت معكم دابا هاد الثومه هذه، قطعتها حيت مع هادوك كيوليو كالزبده. وهاد الثومه هذه اللي قطعتها دابا ما كتبقاش تبان نهائيا، ما كتبانش. ملي كنت كندير داك الفول الكبير العادي بوحدو والله العظيم عرفتي باسل، وضروري كندير داك ال blender، هذاك ال blender ديال اليدين ديال الايد كنطحن به ضروري باش ما يبقاش ليا داك المزطيه، فهمتوا؟ ايوا دابا هنا نحاول نقطعها بايدي صافي غتولي كالزبده. والماء يا البنات درت مع 6 الكيسان كبارين تاع الشرب تاع الماء وجاو قلال، يعني خاصني ندير كثار من دوك 6. ومع العلم انني ما كثرتش جلبانه وداك الفيله ولا الفول ما كثرتوش حيت déjà قلت عندي ما، فانا الصراحة في واحد défaut تا هو خايب البنات، ما كنعرفش ندير شوية من الحاجة، ديما خاصني نطيب باش. هانتوما درت البصاره داك النهار شط ليا، هانتوما شط ليا منها كاسرونه عاوتاني. دابا يا ما كنديرش مثلا دابا درت شوية وعاوتاني ماش غادي تقد ولا لا، ما تنعرفش عينيه كبيرة ولا ما عرفت كيفاش، ما فهمتش. ايوا صافي غنديرو غير الملحة والثومه، وكندير داك الكركم البلدي، وتديروا واحد النبيشه تاع داك البزار، ما كتكثريش غير شوية ديال البزار. ايوا صافي. ولا بغيتي ديري شوية هذيك السودانية حتى هي شوية، حيت الاخر غادي تشوفوا الطريقة كيفاش نديرها. ولا ديروا غير الثومه والملحه، كاين اللي كيدير الثومه والملحه، وهاد البصاره هذه مع فيها جلبانه شوية فيها شوية الخضوريه مزيان، دير داك شوية الخرقوم باش ما يجيكش داك اللون الخضر، يجيك شوية مصفر. ايوا صافي غنقص عليها البوطه على المهل، وهذا ضروري تنقص من البوطه، كاين اللي ما كيديرش في الكوكوط كاع. البنات لهنا بغيت نقول لكم الام ديالي الله يذكرها بالخير كانت كدير غير الملحة وهذا، غير ملحة ومعلقة ديال الزيت صافي، والفول ولا جلبانه، وتسد عليهم وتخليهم حتى يطيبوا على خاطرهم. وفي الاعاد كنشدو زلافه نديرو فيها الزيت وزيت العود ولا زيت الزيتون والكمون والحرور اللي هي كنقول لها السودانية مطحونه او الفلفله الحارة مطحونه ناشفة صافي. وها هي البصاره ديالكم كملات. ولا باغيين تصرعوها ديروا معاها واحد الخبز ديال الدار وبراد تاتاي، وهانتوما اكله متكاملة وزوينه هكا في العشية في الليل. جاو الدراري عطيتهم داروا كاسكروط، انا راه البيت شتي راه مفرش واحد بان شوية منه. ايوا صافي البنات، انا رسميا اعلن عن اصابتي بالزهايمر. واش البنات عرفتوا انا البصاره عندي في الثلاجة وكنقول ما ويلي ما عندي ما عنديش شي حاجة اللي غنديرها في العشاء، وانا عندي البصاره في الثلاجة حيت ولادي ما تياكلوهاش، كناكلها غير انايا ومول الدار. صافي انا ومول الدار اللي كعز علينا البصاره، والدراري الاخرين ما تيبغيوهاش ليا. يعني هذاك الكاسرونه دابا تشوف راه غندير منها زلافه وغتبقى عامر، يعني هذيك كافياني. ولكن انا الزهايمر اللي فيا باش نقول لكم ما جابهاش ليا العقل ديالي بانها راها كاينه، حتى صافي درتها في الكوكوط وقفلت عليها عاد تفكرت في هذه اللحظة بالضبط، عاد تفكرت. ايوا قلت اش غادي ندير، غادي نجبد هذيك الكاسرونه وغادي نجبد نسخن، نجبد ناخذ منها انا واحد الزلافه وغنديرها في ال micro-ondes ونسخنها بالزربه باش دغيا نسجل معاكم الفيديو، ونخلي هذاك اللي في الكوكوط لمول الدار. اصلا ما تيبغيش الحاجة اللي كتكون بايته وتكون في الثلاجة. ايوا صافي انا غنحركها، غندير فيها شوية ديال الماء طايب، عاد ندخلها ال micro-ondes باش تدخل ليا ونشارك معكم التخليطه اللي نخلطها بها. انا غنديرها ما غتسخنش لي وغادي نعاود نرجعها. قلت لكم نتوما شوف، قلت من بعد وغادي باقا شحال من حاجة خصني نيطواييها من بعد نشارك معكم كلشي. ها انتم هنا زيت الزيتون، الحروره، هذاك الفلفل الناشفه حارة مطحونه كنقول حنا في المغرب السودانية، والكمون. ثلاث الحوايج، زيت الزيتون والكمون والسودانيه. حنا كنقولها السودانية هي الفلفله الحارة مطحونه ناشفة. قلت لكم البنات راه صافي رسميا كنقول لكم انا ولا فيا الزهايمر. نخليكم فيديو اخر ان شاء الله.